السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير باحسن الاحوال ان شاء الله. معكم صفاء كما العادة من bijouterie الاخوين ميداز. كنديروا الذهب 18 carats طبعا اللي كيتباع في المغرب كامل، la livraison فابور حتى لباب الدار. ما عليك غير تسكريني l'article اللي عجباتك، غتصيفطيها لنا par WhatsApp لي راه في ال live، السمية والكنية ورقم التليفون العنوان ديالك كامل، كنصيفطوها لك حتى لعندك avec des cadeaux symboliques. تنشكرك بها على الثقة ديالك في السلعة ديالنا. مرحبا والف مرحبا. التواجد ديالنا في مدينة ميدلت، قصاريه ميدلت، en face المركز الثقافي. مرحبا بكم والف مرحبا البنات. سناء، السلام اختي، عندك royale طويلة مدقوقه؟ نشوف الكازينو. مرحبا، حاولوا تبارطاجيو live ال maximum باش يشاهدوا اكبر عدد ممكن ديال الناس. استافدي حتى انت بالنسبة لل partage ديالك. كاينه عندي حبيبه ديالي هذه مستعملة طويلة، فهمتي؟ جيبيهم هنا. كاينه الغليظة، هذه غليظة، هذه غليظة، الثانية هذه غليظة وقصيره في الطول ديالها، وهذه طويلة وناقصه عليها في الغلط. شفت؟ وكنعطيك البخي ديال كل وحده فيهم، شوفي اللي بغيتي فيهم. مرحبا. حاولوا بنات تبارطاجيو live ال maximum باش يشاهدوا اكبر عدد ممكن ديال الناس وتستافدي حتى انت بالنسبة لل partage ديالك. حقا اننا شحال هذه ما عندناش على فائدة من ال article من ذهب، خاطر ما شحال هذه ما درناش لايفات، تلهينا بشي امور خلاونا ما كناش كنديروا لايفات بزاف. donc حاولوا تصبروا معنا وصافي. ان شاء الله غادي نحاولوا بامكان اننا نشوفوا الاخت او لا اللي فايزت معنا ان شاء الله. ومرحبا فردوس، اهلا وسهلا حبيبتي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الزينة ديالي رحاب، لاباس عليك؟ كي وصلتوا؟ كلشي مزيان؟ 8400 درهم. طويلة هذه. بالنسبة للطويله دايرة 8400 درهم، 8400 درهم، 168 الف ريال، 168 الف ريال. donc شحال كان درهم هادي؟ هذيك الطويلة فيها 14.80، 14.80 غرام، 14.80 غرام. donc اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا. هذه راه هميزه غزاله البنات، اللي عجباتها مرحبا. الاخت اللي بغاتها شوفي اللي عجباتك مرحبا. بالنسبة لها الثقيلة هذه 7750 درهم، 7750 درهم اللي هي 155 الف ريال، 155 الف ريال. شي حاجة غزاله وفنه. شحال فيها غرامات هذه؟ حياة الدنيا، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. شحال فيها؟ 13.60. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته حبيبتي. هذه فيها 13.68 ياك؟ 13.68، 13.68، 13.60، 13.60 غرام. donc الا عجباتكم مرحبا والف مرحبا. دوزو عندي واتساب اللي راه épinglé في ال live، السمية والكنية ورقم التليفون ومرحبا. شحال داك الخاتم اللي في يديك عصير الصابون؟ مرحبا حبيبتي، غادي ندوز لكم les articles اليوم ان شاء الله. شي حاجة اللي غزاله وفنه، les bagues ديال الحضور اولا ديال اللي toujours شي حاجة فنه ورائعة. عصير الصابون اليوم ان شاء الله راه كاينين بالقياسات وبالغرامات، غزالين وفنين، شي حاجة اللي صحيحه وديال الاستعمال اليومي. donc حاولوا اي حاجة عجبتكم دوزوا واتساب ومرحبا الف مرحبا. اي تساؤل عندكم على الراس والعين نجاوبكم عليه. مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للاخت اللي سولتني على هذا الخاتم ديال عصير الصابون، فداير الثمن ديالو 2244 الف ريال، 220 اورو، 2244 الف ريال، 220 اورو. شي حاجة اللي غزاله وفنه، كيجي على هذا الشكل هذا غادي وكيرقاق، ماشي يعني الدورة ديالو ماشي دوره كاملة، يعني غادي ويرقاق في الجنب. المهم بان الواجهة ديالو عريض وزوين وعملي ويتلبس ديما ما يتحيدش من الصباع، شي حاجة اللي غزاله وفنه. donc بالنسبة لهذاك اللي حداه ديال التخرام فالثمن ديالو 3900 درهم، 3900 درهم هي 78 الف ريال، 3900 درهم، 78، 78 الف ريال، 78 الف ريال. خاتم ديال الهمه والشان، مضوبل في الخدمة ديالو من داخل، شي حاجة اللي عملية وفنه، كتجي غزاله في اللبسه ديالها. شوفوا البنات شي حاجة كتحمق وكتهبل البنات، شي حاجة ديال tous les jours، شي حاجة ديال الهبال، الصح والعمل البنات، والخدمة متقونه ما شاء الله تبارك الرحمن. الخويتمات ديال الهمه والشان كما نقولوا. غادي نمشي لكم البنات العصير الصابون لانه مطلوب بزاف، واخوات كيبغيو عصير الصابون لانه زينة وتخزينه السيدات. Donc اي وحده عندها فليسات بغات تخبيهم، ما عليها غير بعصير الصابون اولا سرتلات gourmette، يعني الرادكو اولا لويز. Donc غادي نمشيو لهاد عصير الصابون اللي غزاله البنات، فيه الثمن ديالو 10560 درهم. Donc اللي بغات تاخذ الغرامات ديالو، غنعطيكم يعني معلومة باش تاخذوا الغرامات ديالو. هذا غادي تشدي هاد الثمن اللي قلت لك اللي هو 10560، تقسمي على 600 درهم، غتعرفي الغرامات ديال هاد عصير الصابون. Donc 1,011,200 درهم، 200 ريال، 1,011,200 ريال، 10560 درهم. شي حاجة اللي غزاله وفنه. هذا فيه 6.4 في الدورة ديالو، 6.4 في الدورة ديالو. شي حاجة اللي غزاله وفنه، النقشه تبارك الله غزاله، كيجي غزال في اللبسه ديالو، فن تبارك الله ما شاء الله، زينة وتخزينه على اي وحده بغات تخبي فليساتها. Donc هادو غادي تمشيو اليوم ان شاء الله ب 600 درهم الغرام، لان الذهب زاد البنات. اللي بغات شي حاجة مرحبا الف مرحبا، دوز واتساب على الراس والعين. غادي نوريكم هذا حتى هو غزال، حتى هو عريض وفن البنات، كيجي على هاد ال design كيجي كيحمق، النقشه ديالو مخدومة على حقها وطريقها. الثمن ديالو 17640 درهم، اللي هي 151,000 ريال، مليون و100، 1,152,800، 1,152,800. شي حاجة اللي غزاله وفنه البنات، كيجي واعر في اللبسه ديالو، كيجي عريض. بالنسبة للدورة ديالو هذا 6.8، 6.8 في الدورة، والواجهه ديالو تبارك الله راه فيه 3 سنتيم في الدورة ديالو، 3 سنتيم في الدورة ديالو. اللي عجبها ما عليها غير تسكرينيه، دوز واتساب ومرحبا الف مرحبا. اختي صفاء، Alors واش الذهب اختي طالع ولا دم؟ دابا بادين 600 درهم حبيبتي. سلام اختي، شحال ديال اللويز؟ 2400 بالنسبة للراس، 3400 بالنسبة للفروج. اختي صفاء، واش الخاتم اللي كبير هميزات؟ لا حبيبه ديالي موديل، كاين شي هميزات، كاينين هاد السنيسات درويال. شوف لك شي حاجة هميزات. اختي شحال الثمن ديال الراد كل غرام حاليا؟ 600 درهم الغرام الا كان فوق 11 غرام، الا كنتي بغيتي شي حاجة قل 620 درهم الغرام. Donc حاولوا البنات تبارطاجيو live ال maximum باش يشاهدوا اكبر عدد ممكن ديال الناس، تستافدي حتى انت بالنسبة لل partage ديالك وتكوني فائزه ان شاء الله معنا ب article من ذهب. هذا شنو هذا؟ الميزان 700 درهم ماشي. كاين شي رادكو في الميزان بين 12 و 13 غرام. شوف لك كاينه شي وحده مرحبا، نشوف كاين شي رادكو 11 13 غرام. كاينه حبيبتي، بنتي شوفي ليا هادي غراماتها simple، ما عنديش شي حاجة في الموديلات الاخرين، عندي simple هادي الرادكو العادية simple، شي حاجة غزاله وفنه. رادكو هذه ميزة سوم 550 درهم الغرام. شحال فيها من الغرام هادي؟ 600 درهم. شحال فيها؟ 11 غرام. فيها 11.50 غرام، 6325 درهم، اللي هي 126500، 126500. فيها 11 ونص، يعني السوم 550 درهم الغرام. شي حاجة اللي غزاله وفنه. كاينه هادي حتى هي واعرة البنات، حتى هي عملية، حتى هي هميزه، استعمال يومي. غنعطيك الغرامات ديالها، شي حاجة اللي فنه، بحال تلبسيها toujours ما تحيديهاش. وهميزه على سوم 550. شوف هادي 560، شحال فيها؟ 4700 درهم. فيها 8.40 غرام، 4700. السوم 560 انها خفيفة، 8.40 غرام على السوم 560 درهم. شحال جاتها؟ 4700 درهم، 94000 ريال. Donc هادو جوج ديال لي رادكو، راه وحده طويلة وحده قصيرة. هادي رقيقه فيها 48 وهادي فيها 11 ونص. Donc اللي فيها 11 ونص على السوم 550، وبالنسبة اللي فيها غير 48 فهادي 560 درهم الغرام. اللي بغاتهم مرحبا. دوز واتساب على الراس والعين. غادي نمشي لكم لهاد عصير الصابون، حتى هو غزال وفن بنات، شي حاجة اللي عملية وامتياز. النقشه ديالو منقوش على حقه وطريقه. الثمن ديالو 12780 درهم، 12780 درهم اللي هي البنات 1,055,600، 1,055,600 درهم، 1,055,600 ريال البنات عفوا، 12780 درهم. ممكن تحطيهم في شي مانكا يبانوا عافاك؟ مرحبا، نحطهم لك اختي في مانكا، مرحبا. donc هادي فيه 6.8 تقريبا، 6.7، حتى هو القطر ديالو كبير. واش كاين شي رادكو ساير دايرة غليظه؟ لا حبيبه ديالي، ما عنديش شي موديل بحال هكا. بغيتي نجيبوك sur commande، غير هو خصو يكون ثقيل باش يلاه يجيب ديك الدورة كامله. كاين شي سيرت simple بلا ميزات؟ لا حبيبتي. شوفي الخير حبيبتي، لا يخطيك. هانتي الزينة هما هادو، هادي 11 ونص، 6325 درهم اللي هي 126,500 ريال. وهذه 8.40 غرام. هذيك من الصور نحطها في الطاج. هادشي كامل. 8.40، 7400 درهم. طب البنات شي حاجة غزاله وفنه، اللي بغاتها مرحبا. المهم نزيد نكملو صافي. يلاه المهم الله يعاونكم. غادي نمشي لكم البنات هذا الخاتم هذا تبارك الله شي حاجة غزاله. كايناش ديال اليد الله يحفظك؟ Simple لا ما عنديش حبيبتي شي وحده هميزه، عندي جديد الا بغيتيه مرحبا. شوفوا البنات هذا تبارك الرحمن خاتم ديال العشاقه، شي حاجة اللي هماويه وغزال. البنات اللي كيعجبهم الخاتم يكون هكا كبير في الواجهة ديالو ويكون عريض وفي نفس الوقت شي حاجة اللي ثقيلة ووازنه. شوفوا البنات 6600 درهم، 122000 ريال، 6600 درهم، 122000 ريال. شي حاجة اللي غزاله وفنه البنات، مضوبل في الخدمة ديالو، الخدمة ديالو على حقها وطريقها. شوفوا النقيشه تبارك الله ما شاء الله، شي حاجة اللي top البنات في النقشه ديالو، كيجي غزال غزال غزال. فيه واحد جوج ديال النقيشات، شي حاجة اللي magnifique البنات. اللي بغاتو مرحبا الف مرحبا. خاتم 6600 درهم، ثقيل في الوزن ديالو، خفيف على الصبع ومخدوم على حقه وطريقه ومضوبل في الخدمة ديالو. شي حاجة غزاله وفنه البنات، اللي عجبها ما عليها غير تسكرينيه دوز واتساب ومرحبا الف مرحبا على راس والعين. بالنسبة للدورة ديالهم راه كيتزادوا وكينقصوا، يعني ما كاينش اشكال في الدورة ديالهم، تقدري تاخديه وتشوفوا العبار اللي بغيتيه ومرحبا. دوزي عندي واتساب حبيبتي ليلى عفاك يسرى مرحبا. gourmette اليد رادكو كاين وليني جديد ماشي هميزات، الا بغيتي شي حاجة في جديد على راس والعين ولا اختي. خاتم ديال المبرومو simple البنات، ومن لا يعرفوه، شي حاجة اللي اناقة وجمال، شي حاجة غزاله وفنه البنات. كيجي ملبوس على حقه وطريقه، الخدمة ديالها كتجي هكا مخدومة على حقها وطريقها البنات. تلبسيه مع سرتله ديال المبرومو simple. هذا البنات 3500 درهم، 3500 درهم اللي هي البنات 70000 ريال. خاتم ديال المبرومو simple، ثقيل في الوزن ديالو وغزال، واللبسه ديالو كتجي واعرة البنات. بالنسبة للاخوات اللي كيسولوني على الغرامات ديال les articles كيدوزو بالموديل، فانا كنتاسف منكم ان اي حاجة بغيتي تاخدي معلومات عليها خذوا زينا واتساب ومرحبا الف مرحبا. رقم الواتساب حبيبتي بالنسبة للواتساب فهو 06 27 55 52 31، 06 27 55 52 26. هادو هما ال numéro د الواتساب اللي راح نخدمو بهم دروك. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، دوز عندنا واتساب على الراس والعين، نعطيوها كاع les informations على les articles اللي بغاتهم، سواء هميزه سواء موديل، ما كاين حتى شي اشكال. غير حاجة الموديل ما كنعطيوش ليها الغرامات داخل ال live، يعني تحاولي دوزي عندنا واتساب. donc هادو هما اللي غتكون اللي عندي حاليا ديال اليد. الا بغيتي شي حاجة مرحبا دوزي عندي واتساب نشوف لك الغرامات اللي راكي باغا، ومرحبا والف مرحبا. donc هادو اللي غتكون يبقاو ليا في ديال اليد هادو، كاين شي حاجة غزاله. هادو تماو بلديين، هادو تمشاو بالغرام، شي حاجة غزاله وفنه. المهم اللي بغات شي حاجة ما عليها غير دوز عندي واتساب، ومرحبا والف مرحبا، نعطيها كاع les informations على les articles اللي بغات. دابا ديالكم روعه بشهادة الجميع، واخا الثمن ولكن الصح. حبيبتي كنجيب لكم شي حاجه، شوفي زيد الماء زيد الدقيق، ما غاديش تمشي تشري حاجة ديال، راه اي حاجة راه تاخديها صحيحه وزوينه، واخا تكون زايدة في الثمن تضرب معاك واحد السنين، واحد مده. ولكن غتدي شي حاجة على حدو قدو كما نقولوا، الثمن رخيص، تضرب معاك شهر شهرين، تمشي كما نقولوا حنا مظلام، صافي تضيعي فيها. donc اللهم تزيدي شوية وتاخدي شي حاجة صحيحه ومتينه، ولا تبقاي تشطري بزاف وتاخدي شي حاجة اللي فهمتي، شي حاجة اللي تلبسيها واحد المدة معينة قصيرة كاع وتضيعي فيها. سلام، خواتم وحلقات تيفاني شحال؟ وريهم لي نشوف واش مازال لينا حبيبتي، حيت هذه مده انا ما خدمت، مانيش عارفه واش مازال شي حاجه. donc شوفوا البنات، كاين هذا الرومي اللي كيتمشى بالموديل هذا، ماشي بالكرا، يتمشى بالموديل. اللي عجبتها شي حاجة في هذا الرومي هذا مرحبا. هادو يتسموا رادكو، غير رادكو، هادو يتسموا رادكو، mais شي حاجة يتمشى بالموديل ماشي بالكرام، وحاجه الكرام راها باينه. كاينه شي حاجة تيفاني تما؟ يلا شوفوا، غنمشيكم البنات لهاد السلسلة الغزالة ديال هادي، ما عنديش فيها الثمن ديالها، لا مش انا. لا خليها هادي. كاين عندي البنات هذا ديال الفان كليف، شي حاجة اللي غزاله وفنه البنات، كيجي كيحمق في اللبسه ديالو. اختي صفاء، gourmette ديال غليظة بالخريشات نخدمها لك sur commande حبيبتي. Gourmette يد غليظة بالخريشات، يمكن كاينه ديك اللي كاينه شي وحيده ما قاشعه، مش عارفه فين راها. المهم غادي نوريها لك حبيبتي. شوفوا البنات، هذا ديال الفان كليف، شي حاجة اللي غزاله وفنه. باش عجبني ان الدورة ديالو كبيره، يعني بالنسبة للاخوات اللي عندهم دوره كبيره، donc هذا راه تبارك الله كبير في الدورة ديالو. هذا تبارك الله راه فيه 6.2 في الدورة ديالو، 6.2 البنات، 6.2. هذا ديال فان كليف، شي حاجة غزاله وفنه. ال prix ديالو 7000 درهم، 140 الف ريال، 7000 درهم، 140 الف ريال. Bracelet تيفاني راه كاين، عطيني هذاك bracelet تيفاني والخاتم ديالو. بغينا ديال الغرام الا كان ممكن. ديال الغرام هما les gourmettes العاديين حبيبتي، هادو يتمشاو ب 600 درهم الغرام، جداد يعني فوق 11 غرام، 600 درهم الغرام. هادو ديال الغرام ماشي بالموديل، هادو ديال الغرام. مرحبا اختي، انا نشوف لك الله يكون مازال هذاك نتاع تيفاني وريه لاختي، صبري معايا عافاك ومرحبا. كاين عندي البنات كما قلت لكم بالنسبة لعصير الصابون، باش نعطيكم الغرامات، خاطر يعني انا تعطلت شوية في ال live. حاولوا انه هذا ال prix هذا اللي راني نعطيك قسمي على 600 درهم، اللي ما استطاعتهاش وما تعرفش دوز عندي واتساب، انا نعطيها الغرامات exactes. مرحبا والف مرحبا. سعاد حمامه، بغيت حلقة تخرام، نشوف لك حبيبتي حلقة تخرام، مرحبا. سلام زين زين ياك حبيبتي على اختك. كاين هادي عافاك، شو gourmette ديال اليد الويت 20 سنتيم شحال اذا كان ممكن؟ 20 سنتيم غنلقى لك بزاف، يعني خصك تقولي لي شحال غرامات. شوفي لي الغرامات اللي بغيتي ومرحبا زينه. كاين عندي هذا البنات اللي الثمن ديالو 15660 درهم، 15660 درهم، اللي هي 1,112,000 و 13,200، 1,113,200، 15660 درهم. بالنسبة كما قلت لكم هادو تاخديها الثمن قسمي على 600 درهم الغرام وغيعطيوك الغرامات نتاعهم exactes. هذا فيه 6 3 في الدورة ديالو، 6 3 في الدورة ديالو. اللي عجبها مرحبا والف مرحبا. هذه 20 سنتيم كما وراها لك 8400 درهم، 168 الف ريال. شحال فيها هذه من غرام؟ 14 غرام. هذه فيها 14 غرام فاصلة 05، 14 غرام فاصلة 05. Donc هذه اللي كاينه حبيبه. المهم عاودي دوزي عندي واتساب نزيد ندور لك على حوايج على gourmettes اخرين، ومرحبا والف مرحبا. يعني راه كاين ما قل في الغرامات وكاين ما كثر، يعني حاولي تدوزي واتساب ومرحبا. غادي نمشيو لهاد عصير الصابون الهماوي البنات. هذا الذرة ديالو صغيرة شوية ولكن شي حاجة اللي غزاله وفنه البنات. شوفوا تبارك الرحمن كي داير العرض، عريض في الواجهة ديالو كما قلت لكم، هذا الواجهة ديالو عريضة، فيه هذا تقريبا 3.5 في الواجهه، يعني نهضروا على هاد الواجهة هادي فيه 3.5 سنتيم في الواجهة هادي، يعني هذا غير الواجهة ديالو 3.5، والدوره ديالو الغزالة ديالي فهي 6.7، هذا 6 7 6 7 سنتيم، 6 7 سنتيم. هذا الثمن ديالو 17760 درهم، هذا 1,113,200. و55,200، 1,155,200 بالنسبة لهذا. شي حاجة غزاله البنات اللي بالنسبة للعشيقات العصير الصابون ويبغيوه هكا يكون الواجهة ديالو عريضة ويكون الدورة ديالو تكونش كبيرة بزاف. شي حاجة غزاله، المهم دوره كبير فيه 6.7. غادي نمشي لكم لهذا الخاتم هذا حتى هو هماوي البنات، شي حاجة اللي غزاله وفنه، شي حاجة عشاقه البنات. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا الخاتم هذا غزاله بنات، مدوبلين في الخدمة ديالهم. 4600 درهم، 92,000 ريال. 4600 درهم، 92,000 ريال. شي حاجة ديال التخرام، شي حاجة ديال الهمه، شي حاجة ملكية البنات. كيجي على هذا الشكل هذا، مدوبلين في الخدمة ديالهم. اللي عجباتها شي حاجة مرحبا مرحبا، دوز عندنا واتساب اللي هو 06 27 55 52 31، 06 27 55 52 26. Donc البنت اللي بغات لي bracelet ديال تيفاني، ها هو دا حبيبتي، شي حاجة غزاله، 6500 درهم، 130,000 ريال، 130,000 ريال بالنسبة للدورة ديالو. وحاولي دوزي عندي واتساب نعطيك كاع المعلومات اللي راكي باغا عليه، وانا نعرفكم شنو تطلبوا، بس حاولوا دوزوا عندي واتساب. هذا تقريبا فيه 6 سنتيم، 6.1، الدورة ديالو شوية كبيرة وغزاله البنات، وباش تبين انه ثقيل يعني وقاسح، ماشي داك ال bracelet اللي كيكون سليكه في تعليكه كما نقولوا. هانتي شي حاجة غزاله وفنه وعملي ديال tous les jours، تلبسيه ديما في اليد ديالك ما تخافيش منه، تلبسيه toujours هانيه هانيه. سلسلة Chopard نتاع العنق بالخريشيشات صحاح. هاد الموديل حبيبه ما عنديش، نجيبو. كاينه عندك؟ حيت انت شحال ما خدمت شحال كاع الشجر. سلسلة Chopard خريشات وفراها وأراها. يلا فوفا حبيبتي، انت ديالنا، دوزي عندي واتساب الغزالات ديالي ونشوف لك غدا الصباح، حيت ما قال لك هو كاينه، قلتي كاينه، donc راه عنده. صيفط لي واتساب ومرحبا، حيت والله شحال ما جيتش مانيش عارفه واش كاين الصراحه. شوف البنات، كاين هذا 3600 درهم، 72,000 ريال، 3600 درهم، 72,000 ريال. شي حاجة غزاله وفنه البنات ديال المبروم وال simple. شو دخل برا اللي هضرت لكم برا؟ كاين البنات هذا gourmette رادكو، 600 درهم الغرام، فوق 11 غرام، شي حاجة اللي غزاله وفنه. اللي بغات المهم الرادكو راه موجود، حاولوا تعطيونا الغرامات. المهم انا نعطيكم هادو الغرامات ديالهم 20.88، وكاينه 11.56، هادي ما عنديش غراماتها، مش عارفه شحال فيها. هادي 24.10، كاينه 19.74 و 12.80. Donc هادو اللي هم عندي في يدي، حاولوا اللي بغات شي وحده في هادو مرحبا. هادو يتسماو 600 درهم الغرام حيت فوق 11 غرام. هادو 620 لانهم تحت 11 غرام. هادو 620 حيت تحت 11 غرام. حنا نقول لكم شحال الغرام، فينا ما نديرو كيما داروا بزاف دهيبيه، دوزوهم بالموديل وناضو تهناو، mais حنا ندوزوهم لكم بالغرام، نعطيكم تسوم الغرام، نعطيكم كلشي. Donc كاين حتى هادو راهم قصار، هادو مخلطين، هادو لا يعني فوق هادو تقريبا 600 درهم لانهم فوق 11 غرام. سلام، واش مازال كديري مسابقات ال partage؟ Oui حبيبتي، مازال كنديروا مسابقات ال partage، غير كما قلت لكم غادي نعتذر منكم لان مؤخرا ما بقيناش كنديروا لايفات بزاف، donc لهينا بزاف عليها، ما مش عارفه، ما نقدرش دابا نحسب ونعرف شكون اللي بارطاجات بزاف شكون اللي ما بارطاجاتش بزاف، خاطر بزاف ديال البنات اللي بارطاجاو بزاف البنات اللي ما غاديش نكونوا يعني غنحاولوا اننا نزيدوا شوية ان شاء الله. شحال يوم في الشهر؟ Donc الاخر ديال الشهر ان شاء الله غادي نعلنوا، يعني بحال كنقولوا غنبداو ان شاء الله من اليوم. حاولوا اللي بغات تبارطاجي ان شاء الله باذن الله في الاخر ديال الشهر غيكون الاعلان عن الفائزه ب article من ذهب، لان كما قلت لكم هاد الشهور اللي فاتوا كنا تلهينا بزاف، ما كايناش الوقت باش نديروا لايفات، يعني غيكون واحد النوع ديال الغش الا جينا نحسبوا ونربحوا شي وحده. باقا شي حلقات ديال التخرام راهم لين نوريهم السيدة راه بغاتهم. راهم شوفوا كاين هذا شي حاجة ملكية البنات، شي حاجة غزاله وفنه، حطوا شي حاجة اللي واعرة واعرة البنات. عصير الصابون صغير صفر. مرحبا الهام، 3700 درهم، 74000 ريال، 3700 درهم، 74000 ريال. خاتم اللي مضوبله البنات، شي حاجة اللي عملية تخافيش منها، لبسيها ونسيها في السبع ديالك ما يتعبزوا ما والو، شي حاجة تلبسيها toujours. الفن ديال الفن البنات، 3700 درهم، 74000 ريال، خاتم ديال الهموشان. بالنسبة للاخت اللي بغات ليها حلقة ديال التخرام، عندي حبيبتي غير هاد الحضاريين، هانتي هادو اللي نتاع الحضور اللي كاينين عندي دابا. بغيتي شي حاجة اخرى من الموديلات الاخرين، هادي 2500 درهم الاخت اللي بغاتها. فوفا حبيبتي 2500 درهم، سلسلة Chopard مع الخريشيشات. المهم حاولي دوزي واتساب، نزيد ندوروش نلقاك شي حاجة اخرى، خاطر دابا راكي عارفه دوك ال live درتو معطل. دوزي عندي واتساب ومرحبا. عطر الصابونه البنات ب 2150 درهم، 43000 ريال، 2150 درهم، 43000 ريال. شي دمالج مستعملين، كيف ما دمالج مستعملين. كاينه الغزالات ديالي عصير الصابون ب 10380 درهم. هادو مستعملين هادو. شوفي انت، انا غادي ندوز لك هادو وحده بغيتيهم، هادو 560 درهم للغرام، هادو مستعملين جداد، مستعملين 560 درهم للغرام، 560 درهم للغرام، فيهم 42.01 560. جاتهم حبيبتي 23525 درهم، 23550 شحال؟ 25 درهم اللي هي 2,070,000 ريال، 2,070,000 ريال، فيهم 42 غرام فاصلة 01. donc هادو بالنسبة للدورة ديالهم اللي بغاتهم البنات مرحبا دوز واتساب. هادو غزالين فيهم 6.7 في الدورة، 6.7 اللي بغاتهم مرحبا. راه الدورة ديالهم كبيرة البنات، وازنين وعاطين العين البنات، مبرومين كاملين وعراض، يعني اللبسه ديالهم كتجي غزاله. شي خاتم شانيل وريه لينا مع الثمن وشكرا. كاين شي خاتم شانيل؟ دوزي واتساب. شي حلقة تخرم بوحدهم عافاك، شحال الحلقات مرحبا. وبالنسبة لهذه ديال العظم، هذه البنات راها زينة وتخزينه ديال العظم، سواء بحال هذه تاع المبروك، هذه السوم 550 درهم للغرام، فيها 6 الخيوط. هذه راه déjà عندنا يعني ال prix ديالها في الصفحة، اللي بغاتها مرحبا. كاين حتى هادو 550 درهم، déjà عندنا غراماتها، اللي بغاتهم غادي يدوز عندي واتساب نعطيها الغرامات والثمن وكلشي. donc هادو déjà راهم عندنا ال prix ديالهم، ولكن هذيك مبرومو simple راه شي حاجة اللي غزاله، كلها مبرومه يعني كلها فيها المبروم، شي حاجة اللي فنه. كاين عندي البنات هاد المليج، شي حاجة خطيرة البنات، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن الدورة ديالو كيف داير، 560 درهم للغرام. واو، شي حاجة اللي غزاله فنه البنات، شي حاجة اللي واعرة بالنسبة للاخوات اللي كيبغيو شي حاجة ثقيلة وازنه وعافيه العين. ثاني غراماتو هذا فيه 27 في 560 درهم، جاتو 15120 درهم، 15120 درهم اللي هي 1,100,200. شحال واحد في هادوك اختي؟ شكون فيهم دوك العراض؟ الدورة وحده؟ قال لك واحد 3، ثمن ديال 3 قسمي على واحد، ياك؟ على 3 وضربيه في واحد وغيعطيك الثمن، صافي اختي؟ المهم انت دوزي واتساب وانا نعطيك ثمن واحد، صافي اختي؟ واش كاين شي دمليج ب 80؟ 80 4000 درهم. نشوف لك دوزي واتساب اختي. شوفوا البنات كاين هذا ب 4900 درهم، 98000 ريال، 4900 درهم، 98000 ريال البنات. حتى هادو مدوبلين مخدومين على حقهم وطريقهم البنات. شوفوا ال design كيفاش داير، باش نوريكم النقشه ديالو كيفاش دايرة، شي حاجة اللي غزاله وفنه. كاين البنات الجاكوار ومن لا يعرف فيه بجوج ريوز، كيجي غزال وفن، كيجي واعر البنات. الثمن ديالو 7200، 144000 ريال، 7200، 144000 ريال، 7200، 144000 ريال. شي حاجة غزاله وفنه البنات. هذا ديال الجاكوار جوج ريوس وكيكونوا معاه جوج خواتم، donc نفس الثمن 4000. هذا شحال؟ ما كاينش الثمن ديالو. شوف 4300 درهم، 4300 درهم. هاد الصغير واحد 7 في الدورة ديالو، 4300 درهم، 86000 ريال، 86000 ريال. والكبير ديالو 5000 درهم، 100000 ريال، 5000 درهم، 100000 ريال. donc كما قلنا هذا 4300 درهم، الدورة ديالو واحد 7، الدورة ديالو واحد 7، 4300 درهم. وهذا 5000 درهم، 100000 ريال، الدورة ديالو واحد 9. وال bracelet ب 7200، 144000 ريال. الحلقة ديال 4300. عافاك. واخا، عطيها الثمن ديال داك الحلقات اللي في ال collier. مرحبا. هادو les boucles ديال الجاكوار ب 4300 درهم، 4300 درهم بالعمود. شي حاجة اللي ملكية البنات، شي حاجة غزاله البنات. اللي بغات ال gourmette ولا السلسلة راه كاينه. حاولوا دوزوا عندي واتساب باش نكمل لكم السلعة كامله. كاينه البنات les bracelets ديال المناف اولا الاناناسه، شي حاجة اللي غزاله وفنه البنات. الخدمة ديالهم على حقهم وطريقهم. الثمن ديالهم 12500 درهم اللي هي 1,050,000 ريال، 1,050,000 ريال. بالنسبة للدورة ديال هاد ال bracelets هادو فهو 5.9، 5.8 عفوا، 5.8. اللي بغاتهم مرحبا والف مرحبا. 4100 درهم ولا مدوبلين؟ 4100 درهم هادو اللي بغاتهم راه 4100 درهم، 82000 ريال. شوفي الدورة ديالهم من الخلف، 4100 درهم، 82000. مازال تعبري لينا الردكو ديال 11.50 شحال فيه في الطول؟ مرحبا. ديك ال gourmette الهميزه شحال فيه في الطول؟ لا عاود، gourmette الهميزه 11.50. لينا عافاك ثمن عصير صابون. مرحبا. كاين هذا 12240. الاخت اللي بغات ام فردوس، هذيك ال gourmette فيها 50 سنتي طويلة تبارك الله. هذا ب 12240 درهم، 1,044,000 ريال و800، 1,044,000 ريال و800. الدوره. 6.5 في الدورة ديالو، 6.5 البنات. اللي بغاتو مرحبا والف مرحبا. عصير الصابونه البنات راه زينة وتخزينه، قد ما كان الثمن ديال الغرامات تما سوا شحال ما سوا راه كيبقى شي حاجة اللي زينة وتخزينه للسيدات. يعني الا ما ديتيهش في وقيته الرخاء ديه في وقيته الغلا وراه غيبقى لك، لانه يفيدك من بعد فاش تحتاجيه وتوقفي عليه، يفيدك. يعني تمشي تبيعيه اي ذهيبي راه غيديه لك بثمن مزيان. يعني كما نقولوا دائما ذهيبي اللي يخاف الله ما يبقاش يتحلون عليك. donc شوفوا لي هذا البنات غزال وفن البنات، 13080 درهم، 13080 درهم. هذه 1,061,000 ريال و600. عطيني حطها 1,061,000 ريال و600. الدورة ديالو البنات وكتلقاوهم ان شاء الله في la page هادو بال prix ديالهم كلشي تبارك الله. وصلت عندي على 7.1، 7.1. تحياتي من تونس، اهلا وسهلا حبيبتي، تحية ليك من المغرب وبناس المغرب، ومرحبا بك حبيبتي وبناس تونس وبالعرب فيما كانوا ان شاء الله. donc كاين هذا عاود صغيور 8400 درهم، 168000 ريال، 168000 ريال. شي حاجة اللي غزاله البنات. غادي نعطيكم الدورة ديالو. هذا فيه 6.4، 6.4. شي حاجة اللي غزاله وفنه البنات، شي حاجة اللي قتاله البنات. عصير الصابون راه زينة وتخزينه. حاولوا الا فيما مشيتي الا لقيتيه بثمن اللي يناسبك كما نقولوا ما تردديش، حيت شي حاجة اللي تلبسيها تخبي فيها فلوسك وما تندميش عليها من بعد. كاين هذا ب 10380. وغادي نعاود نقول لكم اللي بغات تعرف الغرامات، يعني بالنسبة للاخوات اللي ما تعرفوش انهم يحسبوا، غتاخدي هاد البخي ديال 10300 درهم مثلا وكتقسميه على 600 درهم الغرام، غيعطيك الغرامات نتاع الدمليج اللي راكي باغا. اللي ما تعرفش ولا ما استطاعتهاش انها دير هاد العملية دوز عندي واتساب ومرحبا. 10380 درهم اللي هي 1,061,000 ريال و600، 1,061,000 ريال و600. عندك جاكوار بالحجر، كاين جاكوار بالحجر. هذا فيه 6.5 في الدوره، 6.5 في الدوره. اللي بغاتو مرحبا والف مرحبا حبيبتي. عندي غير هذا اللي دوزت دابا، ما كاينش هذاك تاع الحجر اللي فيه الحجر، ما كاينش. هو هذا اللي عندي هنا ما فيهش الحجر، هذا simple، هذا حجره خضراء كاين فيه l'ensemble ديالو كامل. بغيتي غير ال bracelet ولا بغيتي غير ال gourmette مرحبا. اختي شحال وصل double غرام؟ 600 درهم حبيبتي مريم. عافاك راه دوك 8 غرام نشوف قداش. هذه ال gourmette 5200 درهم العلاقة ديال الجوار. هذه العلاقة ديال الجاكوار 5200، السلسلة 5200 اللي هي 104000 ريال، 5200 104000 ريال. كاين ال bracelet بغيتي تشوفها، كاين la bague وكاين les boucles ديالهم بطبيعة الحال ensemble كامل. كاينه ال gourmette اللي بغات ال gourmette بلاصة ال bracelet، المهم راه كاين l'ensemble كامل اللي بغاتو مرحبا. انت حبيبتي هي ال gourmette، بغيتي تشوفيها هي وبغيتي تاكدي منها 100%. donc عويناتها راه ما محلولينش، راه مخدومة يعني مزيانه، ماشي راه مستعملة ولكن راه ماشي داك الاستعمال زعما اللي عويناتها وساعوا بزاف ولا شي حاجه. غزاله مستعملة وغزاله البنات. ها انت حبيبتي شوفيها، وإلا كنتي بغيتي انك تشوفيها 100% دوزي عندي واتساب ندير لك ليها فيديو باش تشوفيها مزيان، تاخذي عليها فكرة مزيانه. ولا عجباتك مرحبا. السلام اختي كريمه، اهلا وسهلا. جنة الريحان، كي دايرة حبيبتي؟ لاباس عليك؟ كاين عندي البنات هذا ب 10860 اللي هي مليون 16000، لا 17600، ياك؟ 10860 درهم، 17 مليون و 17600 هي هذيك. لا مدوزتوش هذاك، دوزت مليون هذا 10860 درهم، مليون و 17000 ريال، مليون و 17000 ريال. الدورة ديالو هذه فيها 48 سم، 560 درهم للغرام. gourmette فيها 48 غرام. هذا فيه 6.6، عفوا البنات، 6.7، 6.7. الدورة ديالو 6.7، كيجي غزاله البنات. اللي بغاتو مرحبا. عطاك عصير الصابون 22 غرام. كاين هنايا 22 غرام، شحال جاتو؟ 22 غرام 600، لا دي 22 600. شوف واش كاين هنايا. 13. ها هو 22 اختي، تقريبا 13، ولا غادي يكون 13080. هانتي. 21 غرام فاصلة 80. هذا 21 غرام فاصلة 80، 21 غرام فاصلة 80، تقريبا 22 غرام اللي بغيتي نتيا. فاطمة علوش، اهلا وسهلا حبيبتي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير الزين. كان البنات هذا ب 15660 درهم، 15660 درهم. كاينه وحده فيها 11.50 غرام، فيها 50 سنتيم، سم 550 درهم للغرام. وكاينه الثانية فيها 8.40 غرام على سم 560 درهم للغرام. كتقطع live، يمكن شي واحد كيدير signal. كاينه البنات 15660 درهم. مش عارفه حبيبتي، ممكن المشكل في ال réseau، ممكن connexion، ممكن ال signal، ما نقدروش نعرفو. خذي les j'aime. 6.3 في الدورة البنات، 6.3 في الدوره. شي حاجة غزاله وفنه البنات. اللي بغاتو مرحبا والف مرحبا. هاد اختي كاين هادو بجوج، كاينه اللي فيها 11.50 هي هادي، 11.50 غرام هي هادي التحتانيه، وهادي فيها 48. شتي اختي كي دايرين؟ اللي بغات شي وحده فيهم مرحبا. اهلا مريم الغزالة، كي دايرة حبيبتي؟ كي دايرين الناس وجده؟ عافاك خيط خرام، عافاك خيط خرام 11 غرام شحال الثمن؟ دوزي عندي يا مريم حبيبتي الواتساب ونشوف لك حبيبتي. مرحبا. سلام سلام، لاباس عليك؟ الحمد لله. ام مهدي، كي دايرة الزينة ديالي؟ نتيا راكي مزيانه بخير؟ شنو شحال دار؟ كاين شي دير شي 6600 درهم. المهم انا غادي نحاول نشوف واش نلقى لك 11 غرام باش نصوروا لك، و maximum الثمن ديالو ما بين 6000 500، 6600. 5600، 5 6000، شحال؟ 6600. 6600، 6500. المهم دوزي واتساب عافاك نقلب لك عليه الاول. دوجا دوجا، امينه حبيبتي، انا وياكم مسلمين جميعا. لا يخطيك الزينة ديالي، الله يكبر بك حبيبتي دوجا، حنا عليك الزينة ديالي، عويناتك اللي غزالين وقلبك اللي غزال، لا يخطيك. كاين عندي هذا البنات غزال وفنه البنات ب 12900 درهم اللي هي مليون 58، صافي، مليون و58 الف ريال، مليون و58 الف ريال. بالنسبة للدورة ديالو هذا 6.3، 6.3 سميرة الغزالة، 6.3 كيجي غزال وفن. حنا وياك حبيبتي جنة الريحان، الله يكبر بك حبيبتي، الله يخطيك. كاين عندي هذا ب 11760 درهم. مليون و35 الف، صافي، مليون و35 الف ريال. الدورة ديالو البنات هذا 6.7، 6.7 في الدورة، 6.7 في الدورة. كاين هنا شوية الماء نشرب. كريستيانو رونالدو. والو ما كاينش، معليش ماشي مشكل. حبيبتي صفاء، كي راكي؟ لاباس عليك؟ احمد ليلى، اهلا وسهلا اختي، كي دايره؟ بخير؟ مزيانه؟ حنا الحمد لله، اللهم لك الحمد. حبيبتي الله يخليك، سول فيك الخير والربح الزين ديالي. بقاو لي هنا واحد جوج ديال les chaînes، اولا بالاحرى الجوهر مع اللويزه، شي حاجة اللي ملكية البنات، تبارك الله ما شاء الله، غزالين. هادو راهم كاينين حاليا في المحل، بصح اللي بغات بالفروج مرحبا، نصايبوها لها بالفروج. اللي بغات اكثر من وحده، اكثر من لويزه وحده، نصايبوها لها. شي حاجة غزاله وفنه البنات، وكيجيو يعني صراحة كيجي شي حاجة اللي ملكية في اللبسه ديالهم. ال prix ديالهم 3000 درهم ياك؟ 3000 درهم، 60000 ريال. يعني هاد les boules هادو اللي راكم تشوفوهم بالصفر راهم ذهب البنات، والجوهر واللويزه حره ال 21 carats ديال الراس. اللي بغات الفروج مرحبا، كيجيو غزالين وفنين البنات، شي حاجة اللي رائعة ما شاء الله تبارك الرحمن. صبروا البنات نوريكم غير ال design كيفاش داير، شي حاجة اللي غزاله غزاله وفنه تبارك الله ما شاء الله. اللي بغات اننا نخدموها لها بالفروج اولا ندير لها شحال من لويزه مرحبا، ما عليها غير تجيب لنا اولا تصيفط لنا لويز اولا تشري علينا الا بغات، ونخدموا لها نفس ال design، كيجي غزاله. شحال هادي ما دخلت ال live، ما كيفوتني. لا لا، ما شحال هادي اللي ما درتش ال live، راه تقريبا قريب شهر ما درتش ال live. شوفوا البنات، شي حاجة ملكية ما شاء الله تبارك الرحمن، كاينه بالجوهر الكحل، يعني شي حاجة اللي غزاله بنات. قلت لكم هاد les boules هادو اللي راكم تشوفوهم بالصفر، هادو البنات راهم ذهب، هادو راهم ذهب، ماشي شي حاجة اللي عاديه، هادو راهم ذهب. فيهم هاد يعني على حسب العنق، العرض ديالو عامر ولا رقيق، تعرف يعني تزيريه. اللويزه البنات نتاع الراس حره 21 carats. شوفوا البنات، شي حاجة واعرة واعرة البنات، 3000 درهم، 60000 ريال. اللي بغات شي وحده فيهم مرحبا الف مرحبا، راه غتلبس شي حاجة اللي انيقه وغزاله وفنه. الثمن ديال 60000 ريال البنات، 3000 درهم، 300 اورو، والتوصيل مجاني لكاع المدن المغربية من طنجه حتى للقويره، ما كنستثنيو حتى شي مدينه. ما عليك غير تسكريني l'article، دوزي الواتساب اللي راه épinglé في ال live، اولا بالاحرى 06 27 55 52 31، 06 27 55 52 26. ومرحبا والف مرحبا بالاخوات اللي بغاو يسولوا على كاع les articles اللي دوزت لكم اليوم في ال live، مرحبا بكم والف مرحبا. شي نباله صغيرة شوية عافاك والثمن. شي نباله كاينه عندي هذا حبيبتي، شحال؟ 500، هذه 570 درهم للغرام حبيبتي، نباله صغيرة وتيوله. شحال هذه الدورة ديالها؟ صبر تشوفوا الثمن، الدورة ديالها شحال. انا اقول هذه فيها 6.1 في الدورة ديالها، اولا بالاحرى 6 سنتيم، 6 سنتيم صغيره، 6 سنتيم هاد النباله. عطيني غراماتها شحال فيها؟ 7.40 غرام، 4200 درهم، 84000 ريال، 4200، 84000 ريال. هذه فيها 6 سنتيم، هذه ميزة البنات، شي حاجة اللي غزاله. وبهذا الشيء غادي نكون ساليت ال live ديالي. تهلاو لي في روحكم وتصبحوا على خير الى live جديد. ما تنساوش ال partage البنات، وتصبحوا على خير.